في البدء لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولأهمية ذلك في استمرار القناة. جوي بيشوف من بعيد شخص قادم وبيقول لأبوه ستارت في حد جاي. بيجي شخص اسمه شين وبيقول له ما عندكش مانع أمر من أرضك؟ ما لقيتش سياج حول الأرض. وبيقول لجوي أنت كنت بتراقبني من بعيد؟ بيعجبني الولد اللي بيحب يراقب كل شيء لأنه هيصبح له شأن كبير في المستقبل. وأثناء ما بيشرب شين بيعمر جوي بندقيته وبيستدير بسرعة وبياخد حذره وكأنه له أعداء كتير. وبيقول له جوي كنت عاوز أوريك بندقيتي. بيشوف ستارت أشخاص جايين من بعيد وبيقول له أصدقائك اتأخروا عليك. وبيقول له رجال رايكر عايزين إيه المرة دي؟ وبيطرده وبيقول له اخرج من أرضي واقفل البوابة وراك. وبيقول له شين أنا راحل من أرضك بس أحب أرحل باختياري. وبيجي رايكر ورجاله وبيقول لستارت أمامك مهلة ترحل لحد الشتاء القادم. وبيقول له لأني عاوز الأرض. وبيقول له ستارت ولو ما مشيتش من هنا. وبيقول له رايكر هنخلص عليك بكل سهولة. بيجي شين وواضح إنه كان واقف بيسمع كلامهم. وبيقول له رايكر أنت مين؟ بيقول له أنا صديق ستارت. وبيشعر ستارت بالإحراج لأنه كان عاوز يطرده من أرضه منذ لحظات. وبيقول له رايكر أنا أنذرتك عشان ما يبقاش ليك أي حجة. وبيستعد شين عشان يمشي. وبتقول له زوجته اعزمه على العشاء معانا ما يصحش يمشي كده على طول. وبيدعوه ستارت يتعشى معاهم. وبيعتذر له عن اللي قاله. وبيقول له ستارت شايف كل مساحة الأراضي اللي أمامنا دي كلها ملك لرايكر الشرير ونفسه يستولى على العالم كله. وأثناء جلوسهم للعشاء بيسمع شين صوت ضخم وبيستعد لسحب مسدسه. وبيتضح إنه عجل بيخبط الباب. وبيروح جوي وبيخرج العجل الصغير المشاكس. وبيسأله ستارت أنت كنت متجه لفين؟ بيقول له شين لأي مكان جديد. وبيقول له ستارت مش هسيب أرضي إلا إذا قتلوني ونقلوني في تابوت. وبيحكي له ستارت عن شر رايكر ورجاله وإنه أصبح لوحده بعد ما كان معاه مساعد بيعمل معاه في الأرض. وإنه مشي بسبب مضايقة رجال رايكر له. وبيعلق جوي وبيقول إنهم كسروا له أسنانه. وبيتناول شين وجبة العشاء معاهم. وبيخرج شين وبيسأل جوي عليه وبيقول راح فين؟ بيقول له أبوه ما تخافش ممشيش مسدسه لسه هنا. وبتقول له زوجته ادعوه يبات هنا معانا الليلة دي. وبيروح وبيقول له وبيعرض عليه ستارت العمل معاه. وبيوافق شين وبيقيم معاهم وبيعمل معاه في الأرض. وبيحاولوا يقلعوا جذع شجرة ضخم لكن مش قادرين. وبتقول له زوجته ممكن نستعين ببعض الخيول. لكن ستارت بيقول لها بقالي سنتين بحاول أقلع الشجرة دي ولو جبت الخيول هبقى اعترفت بهزيمتي. وبيدفع معاه شين جذع الشجرة الضخم وأخيرا بيخلعوا الجذع من مكانه. والصداقة شيء عظيم جدا أفضل بكتير من الوحدة اللي عانى منها ستارت كتير. بيروح شين عشان يشتري أسلاك يحوط بيها ستارت على أرضه وملابس جديدة عشان يستعد للعمل والإقامة مع أسرة ستارت. وبيروح جوي وراه اللي بيتعلق بيه لأنه شايف فيه الصديق والقدوة. وبتنادي عليه أمه يرجع. وبيقول له جاره في الأرض إنه هيترك الأرض لرايكر بعد ما أتلف رجاله محصول القمح بتاعه وكسروا له السياج اللي حوالين أرضه. وبيحاول ستارت وزوجته يقنعوه ما يمشيش. وبيقولوا له إنهم هيعملوا اجتماع الليلة دي مع أصحاب الأراضي عشان يتواصلوا لحل مع رايكر. وأثناء شين ما بيشتري الأسلاك والملابس بيشوفوا كريس أحد رجال رايكر وبيعرف إنه مزارع جديد بيعمل عند ستارت. وبيهينه وبيقول البارمان شامم رائحة خنازير جديدة في المكان. وبيلتفت شين له لكنه بيتجاهل كلامه. وبيكرر كلامه تاني للبارمان وبيقول له هتخرجه من هنا ولا هخرجه أنا بنفسي. بيطلب شين صودا. وبيقوم كريس وبيسخر منه وبيقول له هتشرب ليمون ولا فراولة يا فلاح. وبيقول له شين انت بتكلمني أنا؟ بيقول له مفيش غيري وغيرك في المكان. وبيسكب عليه كاس الخمرة بتاعه وبيقول له عشان تفوح منك رائحة الرجال. يقصد انه بيسخر منه عشان طلب صودا فقط من البارمان. وبيسخروا كلهم منه لكن شين بياخد زجاجة الصودا وما بيردش عليهم وبيمشي.
بيرجع شين بيلاقي كل أصحاب الأراضي مجتمعين في اجتماع وبيعرفهم ستارت عليه. بيجي توري وبيقول لهم عن اللي عملوه رجال رايكر مع شين، وبيقول لهم ستارت إنه هو اللي طلب منه ما يعملش مشاكل معاهم. بيحضروا كلهم ومعاهم أصحاب الأراضي عشان يشتروا أشياء من المتجر، وبيشوف كريس شين تاني وبيدخل شين البار للمرة التانية وبيقول له كريس انت ما بتسمعش كلام، قلتلك ما تجيش هنا تاني. وبيقول له يا مربي الخنازير ارجع للنساء والأطفال وخليك معاهم أحسن لك. وبيقول له شين ما تستفزنيش، وبيطلب كاسين ويسكي وبيقول له ليك كاس عندي، وبيسكب الكاس عليه وبيوجه له لكمة قوية بتدفعه بشدة للخارج. وبيشاهد جوي من وراء الباب، وبيحاولوا أصحاب الأراضي يدخلوا عشان يحموا شين منهم، لكن بيقول لهم واحد منهم خليكم هنا أحسن عشان لو اتدخلتم هيطردونا كلنا من أراضينا. وبيحاول كريس يضربه، لكن واضح إن شين ملاكم جيد وبيتغلب عليه شين. وبيشاهد جوي باهتمام، ولما بيشوف رايكر إنه شخص قوي بيعرض عليه ينضم لهم، لكن شين بيقول له إنه بيعمل مع ستارت، وبيقول له رايكر هدفع لك ضعف اللي بتحصل عليه من ستارت. وبيرفض وبيظنوا إنه بيقيم مع ستارت عشان زوجته، وبيهينوا شين وبيجي رجاله، وبيجي جوي وبيقول له اخرج مش هتقدر عليهم. بيقول له شين عايزني أهرب، وبيتجمعوا حوالين شين وبيهاجمهم بكل شجاعة. وبعد ما بيكيل لهم شين الضربات أخيرا بيقدروا يأيدوه وبيوجهوا له اللكمات، لكن جوي بيروح وبيقول لأبوه ستارت وبيروح بسرعة عشان يساعد شين. وبيهاجمهم ستارت وبيساعد شين وبيوجهوا لهم اللكمات، وبيتمكنوا منهم هما الاتنين بكل شجاعة. وجوي الصغير بيشاهد بإعجاب، ورغم الأضرار اللي حصلت في المكان بينبسط صاحب البار لانتصار شين وستارت على رجال رايكر الأشرار، وبيقول لهم كفاية كده هتموتوا بعض، وبيهنيهم لانتصارهم عليهم وبيقول لهم يخرجوا. وجوي مبسوط جدا بعد هزيمة رايكر ورجاله، وبعد ما بيشوف اتحاد أصحاب الأراضي ضده بيستدعي شخص اسمه ويلسون، وهو من أشهر الأشخاص المعروفين بالسرعة في إطلاق الرصاص، وبيتفق معاه يتخلص من أصحاب الأراضي اللي بيرفضوا يتركوا أرضهم بطريقة قانونية. بيشوف جوي شين مرتدي حزام المسدس وبيطلب منه ازاي يضع الحزام ويستخدم المسدس، وبيطلب منه يصوب على حجر أبيض صغير بعيد. وبيطلع شين المسدس بسرعة رهيبة وبيسيب الحجر عدة مرات متتالية، وجوي في منتهى الاندهاش من سرعته الأسطورية. لكن بتشوف وبتقوله مش عاوزة ابني يتعلم إطلاق النار، وبيقول لها شين إن المسدس مجرد أداة نوعية استخدامه بتتوقف على الشخص اللي بيحمله. وبيدخل توري أحد ملاك الأراضي الرافضين بشدة ترك أرضه، وبيقول رايكر لويلسون إنه واحد منهم، وبيقول له يحاول يستفزه ويرغمه ويسحب مسدسه ضده. بيجي توري مرة تانية وبيقول رايكر لويلسون يخرج ويحاول يستفز توري عشان يخليه يرفع سلاحه ضده ويموت كأنها معركة عادية. وبينادي ويلسون عليه وبيقول له عرفت إنهم بيسموك على اسم زعيم متمردين الجنوب. وبيقول له توري إيه المشكلة، وبيهين ويلسون زعيم المتمردين الجنوبيين، وبيقول له كده لأنه من اليانكي اللي بيسكنوا شمال أمريكا. وبيهين زعيم المتمردين الجنوبيين هو وكل اللي معاه من المتمردين، وبيقول له إن الجنرال اللي أثار المتمردين في الجنوب كان حثالة هو وكل المتمردين الجنوبيين وإنت كمان. وبيقول له توري إنت شمالي يانكي حقير وكذاب. وبينجح ويلسون في استفزازه وبيقول له برهن على كلامك. وبيسحب توري مسدسه في غضب وبيقول له صديقه بلاش، لكن ويلسون بيصوب عليه المسدس وبيقضي عليه وكأنه بيدافع عن نفسه أمام الناس. وبيقولوا لصديقه من أصحاب الأراضي إحنا هنا في انتظاركم لو عاوزين تبقوا زي توري. وبيقولوا له يشيل جثته، وبيشوفوا أصحاب الأراضي جثة توري وبيشعروا بالإحباط والحزن الشديد. وبيقول صديق توري لستارت وشين إنهم بلغوه إنهم بينتظروهم وإلا هيجعلوهم يرحلوا كلهم من الأراضي. وبيقرر ستارت يروح لهم وينتقم لموت توري.
وبيقرروا أصحاب الأراضي يرحلوا، وبيحاول ستارت يقنعهم ما يرحلوش. بيجي رجال رايكر وبيبلغوا ستارت إن رايكر في انتظاره. بيجي كريس وبيقول لشين امنع ستارت إنه يجي لأنهم هيتخلصوا منه زي ما عملوا مع توري. وبيقول له شين ليه قلتلي؟ وبيقول له اعتبرها صحوة ضمير. وبيقول له إنه قرر ما يعملش تاني مع رايكر لأنه شعر بتأنيب الضمير بعد موت توري. وبيشكره شين. بتحاول زوجته تمنعه من إنه يروح لرايكر لكنه مصر وبتبكي زوجته. بيرتدي شين حزام المسدس وبيقرر إنه يروح لرايكر بدل ستارت. وبيقول له شين لكن ستارت بيرفض، وبيقول له إن ويلسون أسرع منك وهيقضي عليك بكل سهولة. وبتعرض عليه زوجته يغادروا أرضهم ويتركوها لرايكر، لكن ستارت مصر على موقفه. وبيقول له شين همنعك تروح لرايكر حتى لو اضطريت إني أجبرك. وبيتصارعوا مع بعض عشان كل واحد منهم عاوز يروح في موقف بطولي. وبتصرخ زوجته وبتحاول توقفهم لكنهم بيتبادلوا الضربات. وبيضطر شين يضربه على راسه بكعب المسدس عشان يهدى ويروح هو لرايكر. وبيفك حصان ستارت وبيطلقه عشان ما يعرفش يروح. وبيقول له جوي انت ضربته على راسه، انا بكرهك. وبيطمن شين عليه وبيستعد عشان يمشي. وبتقول له زوجته مش هنشوفك تاني. بيقول لها ما اعتقدش، اخبريه اني اسف. وبتقول زوجته لجوي ما تكرهش شين. وبيقول جوي لشين انا اسف. وبتقول له مش سامعك. وبيبدأ ستارت يفوق، فبيروح جوي وراه عشان يقوله أنا آسف. وبيستعد رايكر ورجاله ومعاهم ويلسون عشان يستفزوا ستارت ويقضوا عليه زي توري. وشين في الطريق وبيجري وراه جوي وبيخوض مية البحيرة عشان يلحقه. وبيوصل شين البار وبيجد ويلسون في انتظاره. وأخيرا بيوصل جوي ومعاه كلبه وبيشاهد باهتمام المواجهة الكبيرة. وبيسأله رايكر فين ستارت وبيطلب منه يخرج، لكن شين بيقول له أنا هنا بالنيابة عنه. وبيسأله إيه هو عرضك؟ وبيقول له رايكر بالنسبة لك أنت لا شيء. وبيلتفت لويلسون وبيقول له نسمع رأي صديقك. وبينهض ويلسون وبيستعد للنزال. وبيخرج كلبه وشخص آخر عارفين اللي هيحصل. وبيقول له ويلسون معركتنا مش معاك أنت. وبيقول له رايكر منصحكش تبارز ويلسون يا شين. وبيقول للبارمان أنت شاهد على اللي هيحصل. وبيقول له شين انت جاك ويلسون سمعت عنك. وبيقول له ويلسون سمعت عني ايه يا شين. وبيعتدل شين في وقفته وبيستعد للنزال. وبيقول له سمعت انك يانكي حقير وكذاب، نفس العبارة اللي قالها له توري اللي موته. وبيشاهد جوي باهتمام. وبيبتسم ويلسون في ثقة وبيقول له برهن على كلامك. وبيستفزه عشان يطلع سلاحه، لكن شين واقف ثابت بكل ثقة وما بيطلعش سلاحه. بيطلع ويلسون سلاحه لكن شين سريع جدا وبيصيبه في منتهى السرعة. بيحاول رايكر يطلق عليه النار لكن شين بيلتفت بسرعة وبيصيبه. وبيضع شين مسدسه في جيبه بمنتهى الاحترافية. وبيشاهد جوي بإعجاب شديد. بيتسلل أخو رايكر بهدوء من فوق وبيحاول يطلق النار على شين، لكن جوي بينادي عليه وبيقول لشين احترس. وبسرعة بيستدير شين وبينحني وبيطلق عليه النار وبيسقط على الأرض. والبارمان واقف مرعوب وجوي بيشاهد بمنتهى الإعجاب. وبيقول له جوي كنت عارف إنك هتغلبه. وبيقول له بتعمل إيه هنا؟ بيقول له جيت عشان أقول لك إني آسف. وبيقول له مفيش داعي للأسف، ارجع البيت. وبيقول له ممكن أجي معاك؟ بيقول له شين ما ينفعش. بيقول له حاولت أعيش في سلام بعيد عن القتال معرفتش. وبيقول شين لجوي مفيش وجود للحياة مع القتال، ارجع لوالديك وقول لهم إن البلدة انعدمت فيها المسدسات وأصبحت في سلام. وبيبكي جوي وبيقول له أبوك وأمك مزارعين عظماء أعظم من المقاتلين، ارجع لهم وكون ابن مستقيم وصالح وابعد عن حياة القتال. وبيرحل شين وبيروح جوي وراه. وبيقول له ليه خليته يسحب سلاحه؟ يقصد ويلسون. وطبعا ويلسون هو اللي كان عاوز شين يسحب مسدسه الأول، لكن جوي مش فاهم. وبيروح وراه تاني وبيقول له أبي وأمي عاوزينك تعمل معانا،
لكن شين بيستمر في طريقه المحتوم اللي حاول يبعد عنه ويعيش في سلام، لكن معرفش. وبيحزن جوي لفراق صديقه العظيم وصديق عائلته اللي أنقذ البلدة بأكملها وأنقذ أسرته. وزي ما قال شين، المسدس مجرد أداة ممكن استخدامها في الخير أو الشر حسب الشخص اللي بيحمله. وبينادي عليه جوي وبيقول له ارجع، وبيرحل شين العظيم في طريقه مرة تانية. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.